السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلابنا الحلوين، طلاب صف الأول. معكم هبة هجا، ويلا نبلش بالوحدة الثانية من ال Hayat Bilgisi، Evimizde Hayat. حنحكي عن حياتنا هون. Arkadaş، ben bugün size ailemi tanıtacağım. يعني يعرفونا عن نفسكم، أنا رح أعرفكم عن عيلتي. عم يقول اليوم أنا رح أعرفكم عن عيلتي. شو عيلته هو اللي حيعرفنا عليها؟ هون عم بيقول annem زهرة، اسم أمي زهرة. Kumral ve güler yüzlü bir kadındır. يعني كمرال شعرها على هذا لون شعرها، وهي yüzlü وجهها، ve güler هي وجهها انه بيضحك على طول. Bir kadındır. وامي امرأة. Annem doktor، امي دكتورة. Spor ya pardon، spor yapmaktan hoşlanır. وامي تحب لعب الرياضة. Babam عمر، اسم ابي عمر. Kumral ve neşeli وهو مبتسم دائما ولون شعره على رمادي bir adamdır، وهو آدم يعني رجل. Fizik öğretmeni وهو يشتغل معلم. Olan babam kitap okumaktan hoşlanıyorum وهو يحب قراءة الكتب. Ablam Zehra، زينب pardon، 15 yaşındadır، يعني عمرها 15. Lise okuyor، تقرأ في تدرس في الثانوية. Müzik dinlemek، تسمع الموسيقى. Onun en büyük ve sevgidir، وهي الأخت الكبرى لي وأنا أستمتع بذلك. Kız kardeşim، أختي الصغيرة أصل، 1 yaşında، عمرها سنة، ve çocuk sevimli، يعني أنا كتير بحبها. Benimle معي oynamaktan çok hoşlanır، وهي بتحب اني انا احب العب معها، فبكون كتير متحمس. Babaannem جدتي سلطانة. Öğretmekten ve yemek yapmaktan hoşlanır. ستي بتحب كتير الاكل وبتحب تعلم الاكل. Babaannem babam annesidir، بتكون امه لابي. Büyük babam جدي علي işçi يعني عامل متقاعد emeklisidir. Biz tahtadan oyuncaklar بحب لعب yapar، بحب لعب الطاولة. Büyük babam، büyük baba babasıdır، بيكون أبوه لأبي. Annem Ayşe، جدتي عائشة، emekli متقاعدة öğretmenidir، يعني كانت تعمل مدرسة. Kitap okumaktan çok hoşlanır وتحب قراءة الكتب. Anneannem، anne بتكون annem annesidir. Anneannem جدتي بتكون امها لامي. احمد dedem، جدي احمد، de emekli متقاعد öğretmenidir وهو كان معلم. Gazete okumaktan hoşlanır وهو كثير بحب قراءة الجرايد. Dedem annem babasıdır، يعني بيكون ابوها لامي. هون عم يحكوا هي هي معنى العائلة. Anne baba çocuklardan oluşan topluluğa aile denir. فبتكون من الأمهات anneanne anneler، baba anneler، الأمهات الجدة الست، dedeler الجدات، halalar العمات، dayılar الخالات، amcalar العموم، teyzeler الخالات، kuzenlerinin ابن العم ابن الخال وهكذا. فبتكون هي اسمها العائلة. Siz de kendini aile öğelerinizi tanıtınız، عرفونا عن عيلتكم انتو. طبعا هون حبيباتي الحلوين حاطين انه انتو هون بتعلقوا فوتوغراف للعيلة، سواء كان للاب للام للست للجد، انتو اللي بتحبوا تعلقوا هاي الصور يلي موجودة بهي الصفحة. يلي بعدها arkadaşlar، aile toplum yaşamın temelidir. Ailenin mutlu, huzurlu ve arada olabilmesi için gereken dayılar vardır. Görsel inceleyin, gördüklerinizi anlatınız. يعني نحن بالعيلة بيكون موجود فيها المحبة، السعادة، الغضب، الفرح. كمان نحن بهي الصورة أخبرونا هون شو موجود. هون موجود إنه في هون جد كبير متسطح أو مريض ومجتمع حواليه أحفاده والأم والأب وعم يطمنوا عليه، صح؟ فهي بنسميها شو؟ بنسميها عيلة. Aile bireyleri birbirini, birbirlerini sever ve birbirlerinin haklarına saygı duyarlar. من واجب العيلة احترام الآخرين ومحبتهم مع بعض. Ayrıca مع بعضنا، ayrıca في ذلك birbirini مع بعضنا sık sık ziyaret ederler. لازم على طول نزور بعضنا. Ailede zor durumda olan yardımlı ederler. وحتى إذا كانت في عيلتنا نحن بدنا نساعدهم فبنساعدهم. Şefkat gösterlerinin، يعني نحن بنقوم على المحبة والشفقة للعائلة. Aile bireyleri birbirlerine sağladır. لازم تكون العيلة مع بعضنا متكاتفين ومتحابين بذلك الأمر. Bu nedenli ailelerden hataların affedilir, kusluk sordulmaz. لازم ما نتخاصم، لازم نسامح بعضنا، لازم نحب بعضنا. Uzakta olanlarının unutmalıyız. حتى لو كنا بعاد لازم ما ننسى عيلتنا. Sık sık aranır. لازم على طول ندق لهم تليفونات. Ailedeki işler aile bireylerinin arasında iş bölmeliği yapılır. يعني لازم نحن دوما نكون عيلة متكافئة متحابة، بنتصل مع بعض حتى لو كنا مسافرين أو بعاد عن بعض. فلذلك herkese özürün düşün sorumluluğu yerine getir. Aile ürünlerine birbiriyle danışma için olur. ولذلك الأمر لحتى نكون نحن متحابين لذلك العائلة. شوفوا هون، هون شو عم بيورجونا؟ وين ال sevgili؟ Sevgili، مين بحب ال sevgili؟ يلا هاد الجد بحب حفيدته. Şefkat هون انه نحن عم نساعد المرضى. Saygı انه هون انا لما بوس ايد ستي بكون اني انا عم بحترمها. تمام، هذا هو من عائلة الاحترام. Evimin yer، evimin yer. طيب هلا حبيباتي الحلوين، انا لهون بكون خلص درسي معكم. بشوفكم ان شاء الله بدرس قادم مع فقرة جديدة. سلام يا حلوين، بحبكم.